البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة لاله غزاله. اليوم غادي نخرجوكم معنا واحد الخريجه لسد اسمير، بعيد من تطوان ب 12 كيلو، وكيتواجد في منطقة بوزغلال، في قرب مدينة المضيق، من اكبر السدود اللي كيتواجدوا في تطوان في الشمال. لقينا هنايا دوك الفرقة ديال جباله، مشاو كيجيو عند كل واحد وحدو، كيغنيو لكل واحد وحدو، وجاو عند شي دراري تما دايرين الكسكسو، والناس مطيبه والناس فرحانة والناس ناشطة، دايرين الكسكسو وشادين هذوك الجباله كيغنيو ليهم، كيغنيو لكل واحد بوحدو. دايرين ما عرفت كسكسه ولا جاي. هنايا مشيت انا وجارتي، مشينا حطبنا العويدات، لقطناهم من الشجر او الشجر خضر كاع ما بغا يتقطعوا لينا، وجناهم ولقطنا شي حجرات جناهم منين ومنين. داك الحجر ما كاينش تما، قلبنا عليهم بعيد وجنا دوك الحجرات باش نديرو بهم الكانون، وجناهم باش وجينا نشعلوا العافية. العافية حتى هي العواد خضرين كاع ما تشعل لينا. شتي العواد حتى هما شدوا معنا الزكير. الله الا شدوا لينا الزكير هذوك العواد، حنا نشعلوه هي طفى، حنا نشعلوه هي طفى، حلفت هي واش بغات تشعل لينا بزز باش شعلت. ومن بعد جينا الحجرات حطيناهم حنا نطيبو، الناس حاضينا انت نساليو باش يهزوا الحجرات. الحجر ولا ليه الشان. ايوا حنا قاعدين كندخنوا مع دوك العويدات باش يشعلوا لينا، وكل شاعل عافيته بوحدو، وتشوفي عاد الدخان نايض، عا كل تحت شجرة نايض فيها الدخان. ها هي العافية شعلت لينا الحمد لله. دابا غادي نجيبو حجيراتنا نقادوهم حتى هما، نزقيو حجيراتنا. ها هما دوك الحجرات عليهم الطلب، حنايا حاطينهم والناس حاضييننا، يعني تنحيدو منهم. ايوا حنايا جالسين وحنا كانت خبيزنا معلق في الشجرة وكنصاوبو في الشلاضه. حنا درنا وهاني نضارب مع العافية، انا باقا نتقاتل مع العافية. دوك العواد خضرين مباش تشعل ليا، جاب الله درك ملي شعلات شوية وزقينا العويدات. درك راه ليا الشوايه تاع السرديل، كنصاوب الحوت هنايا في الشوايه. وتما كل واشنو كيدير، كل واش كيطيب، كل واش كل وين بالغاه، كل واش كيطيب وكل واش كيشوي، وكل ناس دايرين الكسكسو، الناس دايرين الطاجين، الناس دايرين السردين، الناس دايرين كل واش كيشوي. حنا درنا تما الشوايه ديال السردين. ايوا حنايا كنصاوبو في الشوايه والدنيا تبارك الله مبهجه، والدنيا كل واش كيشوي، اللي يشوي في اللحم واللي كيدير ورايا الناس يديروا في الطواجن، جنبي يديروا في الكسكسو. حنا قاعدين تما دايرين الشوايه وجات تبارك الله وشحال جات لذيذة هذيك تحت العواد، وديك الشوايه شحال داك السرديل شحال جا لذيذ بحال شاويه فوات تاع بقرة، وحق جا لذيذ بحال شاويه فوات تاع بقرة. السرديل في الدار كاع ما كتكبري ليه الشان، وفي الخلا في ديك الغابة جا فن ما تشبعيش منه. دردرنا عليه الملحة وحطيناه فوق العافية، ماشي هو اللي كتشوو بالفاخر ولا عرفتي، هذا تشوى بالعافية كي جا داير البنه، كي جات دايرة وريحه العواد جا داكشي زوين طوب. جارتي راها سيارة كتقرد في شلاضه، انا مقابله الشوايه وجارتي مقابله شلاضه. ايوا واحد الجار الله عمرها دار حتى هي، كنخرجوا حنا وياها، هي سيارة خدامه مسكينه وانا خدامه في الشوايه. حنا درنا قهوة مخيرة نليقو نكونوا في سناك. هذه الشوايه الاولى، دابا طابت الشوايه حطيتها، ما نعاودش ليك ريحه الدخان وريحه العواد، وجا داكشي لذيذ فيه شوية الدخان وفيه شوية العواد وفيه شويه. انا غادي ندير دابا الشوايه الثانيه. انا دابا دايرة حطيت هاد الشوايه الاولى والشوايه الثانية هي كنستف فيها باش غادي تشوى، وهما راهم يتسناو. شحال جانا تاع الجوع تما، كتفتح الشهيه. وتبارك الله الكوراج دايرين والمغاربة ديالنا دايرين، كلشي خارج تما، كلشي زوين، كلشي عامرة الدنيا، عامرة الدنيا، ما تلقايش فين توقفي، ما تلقايش بنادم فين يجلس. خاص اللي بغى يمشي ليه بكري مع الصباح باش يلقى بلاصتو. راني خدامه تاني سيارة نزيد في العواد. ها الشوايه الثانية تشوات، هاي الشوايه الثانيه، هما راه يتسناو على حر الجمر. كلشي جيعان، كلشي يغوت، كلشي جاه قال لك داكشي. الشوايه الاخرى طابت، غادي نحطها في الطبسيل. واش غنقول لكم، حنا جينا معطلين والناس خصنا ما جينا حتى ل 11 والناس راه جاو بكري شدوا البلايص، حنايا بقينا ما لقيناش شي بلاصة زوينة بزاف، بزز باش لقينا بليصه. الدنيا عامرة بالكور، عامرة بالمغاربه، عامرة وزوين تما الصراحة، تما زوين بزاف. شلاضه هي كتوجد، ودرت في الدار، وجدت في الدار، وجدت فيها الزعلوك، وجدنا الكيكه، وجدنا كلشي وجدته، والسردين جينا حتى لهنايا وشويناه، شلاضه جينا حتى لهنا وقاديناها، وجنا معانا المناضه، جنا الخبز، جنا كلشي. وكان هذيك النهار تبارك الله الحال سخون والناس كتعوم في السد، وجنا معانا تليلي، جدنا فاش درنا بعدا نفعاتنا في الماء وفي المناضه بقاو باردين، وجنا وهذاك الزعلوك كنحطو فيه، والمناضه باردة بعدا ما الثلاجة نفعاتنا الصراحة. تليجه صغيرة تاع الخرجات زوينة، نفعتنا في الماء وفي المناضه، كتحتفظ عليها كتبقى باردة. وهني راه الحال طايب هذيك النهار. وحنا حطينا غدانا كنتغداو، والناس تبارك الله كلشي جنابنا، كلشي كل واش كيدير وكل واش كيتغدى وشي يشطح وشي يغني وشي، الناس ناشطين مع روسهم. حنايا ها خبزنا معلق في الشجرة وشادين الثلاجة، دايرين حاطين فوقها شلاضه، مكملين زعما راه الطبلة، معاونين الطبلة حيت ما ترفدت لينا الطبيله والو. وانا باقي راده الشوايه الاخرى كطيب، دوك عمرت لهم الطبسيل وراه الشوايه الاخرى باقا كطيب. وها حنايا ها هي الشوايه ردها كطيب ونمشي نتغدى معاهم. هنايا جاتنا الشمس، دارت الشمس ولحقاتنا، غادي نحولوا الفراش تاني لجهة الظل. قلت لك راه لقينا الدنيا عامرة، هذيك البليصه لقيناها بزز كدور الشمس. ودابا غادي نوض نعمرو اتاي، حنا فرشنا، غادي نحطو الصيني داك البلاطو، نحطو الكيسان، غادي نعمرو اتاي. دينا نعناع. وملي المشكلة نسيت واحد القضية، مشينا تا صاوبت كلشي المواعين وكلشي، ومشيت جيت مشيت نسينا السكر ونسينا اتاي، مشينا طلبنا اتاي والسكر من عند الناس، دينا النعناع وخلينا اتاي والسكر ما ديناش. الكيكه، الشهده، السفوف، ويديبانينا القضية، جبنا السكر واتاي من عند الناس وعمرنا اتاي، شي كيعطي شي تما، حيت ما كاين لا حانوت لا والو، شي كيعاون شي. حنا عطينا للناس الماء ما عندهمش مساكن ما يشربوه، حنايا هما عطاونا اتاي والسكر. دابا جمعنا موعناتنا وجمعنا فراشنا وحطيناهم في الطوموبيل وخرجنا كندورو دوره خفيفة في السد وفي الغابة، داكشي زويون. والصراحة هاد البلاصة كتستحق الواحد يضرب على تماره ويجي ليها. والريحان انا حمقني غير ريحه الريحان، تبارك الله اش داير تما، اش داير الريحان، انا حمقتني غير الريحة ديال الريحان. هذا راه الريحان. تبارك الله، وصلى على النبي على ريحه الريحان. مناظر والجو غزال تبارك الله، غزال تبارك الله، مناظر خلابة. داكشي فن الواحد واخا تا جا ضرب تماره وجاي يفوج مع راسو هنا راه يستحق. والخيل تبارك الله اش دايرة تما، والماطر تبارك الله دوك توع 4 الرويض كاينين تما. الا خديتي واحد ب6000 ريال، ولا خديتي جوج ولا ثلاثة ب5000 ريال. داك واحد بخمسة، واحد ب6000، وجوج ولا ثلاثة ب5000 ريال باش كيخليهم ليك. وتبارك الله والماء والبحر وداك الشيء، والناس كتعوم والناس مفوجه. كاين هنا واحد الطوموبيل متنقله دايرينها بحال شكل الحانوت، اللي خاصو الماء واللي خاصو العصير، اللي تحنسر في شي حاجة. وهنا القور والمغاربة كيفوجوا. وعاناكم الله شي خرجه اخرى ان شاء الله، وديروا اشتراك وشجعوا قناة لاله غزال.